السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تعالوا نشوف مع بعض. عملنا السمنه الدهن ده سمنه ازاي. ده دهن من بيت الكلاوي، بنجيبه كده نعمله سمنه عاديه، بدل ما نجيب سمنه بلدي، بدل ما نجيب سمنه اصطناعي مهدرجه. هنعمل سمنه طبيعيه في البيت، ريحتها حلوه وجميله، هي مش موفره قوي بصراحه يعني. بس طبيعيه وحلوه عن السمنه اللي هي العاديه دي. هنشوف مع بعض الطريقه وهنشوف النتيجه في الاخر. هنقطعه ونشيل كل الزوائد اللي فيه والشوائب والخيوط والفتل والحاجات الحمراء واللي فيها دم، كل ده هننضفه. يعني عايزه تجيبي كيلو، عايزه اشوف انا طلعت كل ده من الكميه اللي معايا. وحشة طبعا، ما ينفعش ان احنا نعملها بحالها يعني. ولو في حاجة جامدة بقى هتشيلها، تبقى تطبخيها ايه في اي طبخة تانية تحب تعمليها، لحمة او بسلة او اي حاجة. هنيجي مع بعض بقى كده ونشوف قطعناه وخليناه بالجمال ده، وهنجهز بقى حلة ألومنيوم وهنحط فيها الايه الدهن بتاعنا لحد ما يسيح خالص. وهفاجئكم في اخر الفيديو هتشوفوا مواهب الوقت. بس يعني في الاول كده حلو، وبعد كده بقى هتتصدموا من النتيجة. المهم كده حطينا على النار، على نار هادية خالص خالص زي الشمعة. طبعا انا حبيت اتكلم في الفيديو ده بصوتي واديلكوا بقى إيه الحماس بتاع زمان بقى اللي راح يعني. عشان في ناس كلمتني وقالت لي نفسنا نسمع صوتك، مش عارفة صوتها هيعمل لهم ايه. بس وكمان الوصفة دي لازم أنا اتكلم فيها بصوت عشان اقول لكم بقى على الحاجة الخطيرة اللي حصلت في الاخر. طبعا يعني مش هعرف اعمل عليه موسيقى او احطه كده على كتاب عشان اقول لكم انا عملته ازاي او حطيت طبعا المفروض ان هو كده صح اهو، بس في لسه حاجات بسيطة تحس ان الدهنة لسه طرية، فسبتها على النار وهديت عليها. المهم حطينا بقى عليها عشان الريحة فلفل اسمر حوالي 5 حبات كده، ورق رولي، حبهان، ذرة فلفل اسمر هي اللي كانت عندي اصلا، يعني حوالي ربع معلقة صغيرة كده، مش هتأثر فيه يعني، مش هتعمل حاجة في لونه، عشان الدهن ده بيبقى ريحته اصلا مش حلوة بصراحة يعني. فالحاجات دي بتشيل الريحة منه. وهنحط ملح وهنحط حبهان، يبقى حبهان، ورق رول، فلفل اسمر مطحون، فلفل اسمر حصى. وحطيت كمان السر الجميل اللي شال الريحه فعلا، معلقه برغل حطيتها آه، اهي. بس كده. هدينا بقى النار زي ما احنا قلنا على شمعة لحد ما بقى باللون ده. وهنجهز معانا قشطة وشوية زيت صغيرين ولبن. بس أنا هي الوصفة دي حلوة في إنك تحط عليها زبدة، زبدة بلدي. بس طبعا ما كانش في زبدة والزبدة غالية، فقلت هي حتة قشطة كنت شايلاها من لبن بعمله جبنة أو كده، وقلت أحطها عليه. وهو هتبقى يعني هتمشي الحال وخلاص، هي حلوة مش وحشة. بس اكيد اكيد بالزبدة احلى. يعني ايه بالزبدة؟ يعني بدل الوصفة دي كلها ما تحط قشطة ولبن، هتجيب الزبدة وتحط زي ما انا عملت كده بالظبط وتحط الزبدة فيها. بس كده خلص. المهم حطينا كده القشطة وهنقلبها، وبرضه هنفضل مهدين النار. بس انا للاسف بقى بعد الحتة دي عليت النار شوية، يا ريتني كنت سبتها هادية شوية. وبعد كده المفروض بقى، المفروض يعني، بس انا ما فيش عندي مفروض ان احنا نهدي، ان احنا نقعد نقلب، نفضل نقعد نقلب كده طول ما هي على النار. انا بقى طبعا ما قلبتش، كسلت يعني. خلصت كده وقمت قاعده بدري بدري. فطبعا كده خلاص ضفت اللبن، بس اللبن ما بانش في الوصفه. قولي حطيت قد ايه لبن وقد ايه قشطه، حوالي كوبايه قشطه كبيره وكوبايتين لبن بالظبط. بس انا بقى ما بنش وانا بحطه ليه، عشان كان يعني كنت رايحه الناحيه التانية دي وكنت جايه كده على بعض، فطبعا قصت المقطع ده. إيه فايه قمت حاطه بقى اللبن بس كده. هنقلبه بقى كويس، وطبعا هو كده شكله جميل اهو. وهنحط الزيت، قول هنحط كوبايه زيت، عايزه تحط 2، عايزه تحط 3، حط على 2 كيلو دهن. طبعا ال2 كيلو دهن لما بتجيبيهم او كيلو بتصفي منه، بتشيلي منه يجي نص كيلو حاجات مش كويس، يعني مش هيجيبهولك يعني كامل كده.
المفاجأة بقى استنوها. خلاص جهزنا برطماناتنا الإزاز، وتكون مغسولة بمية مغلية خالص خالص، مية مغلية أوي كده وتغلي في قلبها عشان تبقى متعقمة. والمفاجأة بقى الخطيرة إن أنا سبتها اتحرقت. ما تزعلوش مني يا جماعة، أنا ما كنتش عايزة أجيب لكم الحتة دي، بس بصراحة قلت أكمل الفيديو بقى وزي ما تيجي تيجي. اعملوا له ديسلايك بدل اللايك. وصفتها وما رضيتش أجيب لكم يعني المقطع كتير عشان ما تتصدموش. بس والله حلوة وكانت ريحتها حلوة وجميلة. وبس أهم حاجة يعني أهدي عليها وقومي بسرعة شيليها وعودي أقلبي فيها. أنا بقى نسيت وسبت النار عالية شوية فاتحرقت منه غصب عني، بس مشت الحال. مش هرميها يعني، ده ما شاء الله عليه. واقول لكم عملت بيها ايه. وطلعتها من البرطمان اهي، شايفين طريه ومرمله وجميله، وحياه ربنا ريحتها حلوه قوي قوي. وهتحطها في باب التلاج. انا عملت جوز برطمان الكبار. طبعا انا هعمل بالسمنه دي ايه، عامله زي المرمله يعني. هعمل بقى ايه المحشي. ما يكون مثلا طبق خضار، بس اكتر من كده ما فيش يعني. ما تعمل عايزه تشوحي بقى الاكل شوحي براحتك. هي صحيه ومش مهدرجه وحلوه يعني بصراحه، ولونها برضو جميل اهو يعني. اتحرقت بس يعني مش يعني اللي فيها اللي اتحرق. اللي فيها ده بقى المفروض ان انا كنت اشيله. وحتى حطيته في بعض ان انا كنت اشيله، اعمل بيه اي طبخ. اولا ممكن ما كنتش اطبخ بيه عشان ممكن يتعبنا او كده يبقى سمين. بس هو لو كان فاتح شويه كنت ممكن عينته ببرطمان وعملت بالاكل. فبقوا اعملوا كده يعني، اللي هيعملها يهدي عليها النار ويطلعها صفرة عشان يعمل باللي هي الدهن اللي نشف فيها اللي انا وريته لكم ده، يعينه ببرطمان بعد ما يصفيه ويبقى يطبخ بيه صواني الخضار. بصوا بقى حطيته على المحشي. سيحتها، هتسيحيها وتحطها على المحشي زي ما انا عملت كده، تخلي طعمه جميل ومزفلط كده وجميل. حطيتها على المحشي. فرمت بصل وفلفل اخضر على احمر. ده كانت حته شطه يعني. في الكبه كويس قوي بفص توم. لو انت عايزه تحط توم وحطيتهم على الشبت والكزبره والسمنه اللي انا سيحتها دي والصلصة والرز. وحطيت بهاراتي الجميلة 7 بهارات وكمون وفلفل أسمر وكبابة صيني وذرة بسيطة من الحبهان المطحون. آه، وبس كده. البهارات دي بتخلي المحشي جميل وما تكتريش يعني، هتحط حاجات بسيطة بسيطة كده. وهتقلبيه بقى كويس قوي بدل ما تحط زيت او سمنه مهدرجه. ديت السمنه دي صحيه يعني، هي ميزتها بس هي مش توفير قوي يعني ولا حاجه بصراحه، بس هي ايه صحيه يعني. كلها زي بعضها كله يعني، كله سعر واحد يعني. انت هتشتري الدهن ما هوش ببلاش ولا حاجة. والزيت برضو هتحط كوباية مش رخيص، وهتحط القشطة مش رخيصة، وهتحط كوبايتين اللبن. بس هي ايه كل ما هناك بتدي طعم للأكل وصحي. وفي الآخر طلعها باللون ده اهو. وبعد كده طفى عليه وهي حلوة برضو اهي. بوريها لكم تاني، والسلام عليكم. وما تنسوناش في اللايك، وكل سنة وانتم طيبين.